ما شاء الله ما شاء الله. وجعلناكم شعوبا وقبائل لتعارفوا. ما شاء الله. وجعلناكم شعوبا وقبائل لتعارفوا. أحسنت أحسنت ما شاء الله. إن أكرمكم عند الله أتقاكم. ما شاء الله ما شاء الله. إن الله عليم خبير. قالت الأعراب آمنا قل لم تؤمنوا ولكن أسلمنا. ما شاء الله الله ما شاء الله. ولكن قولوا أسلمنا ولما يدخل الإيمان في قلوبكم. وإن تطيعوا الله ورسوله لا يلدكم من أعمالكم شيئا إن الله غفور رحيم. الله الله ما شاء الله. يا أيها الناس إنا خلقناكم من ذكر وأنثى. يا أيها الناس إنا خلقناكم من ذكر وأنثى وجعلناكم شعوبا
وجعلناكم شعوبا وقبائل لتعارفوا يا إن أكرمكم عند الله أتقاكم إن الله عليم خبير. إن أكرمكم عند الله أتقاكم إن الله عليم خبير. سبحان الله قاری صاحب، سبحان الله سبحان الله، ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله. قالت الأعراب آمنا قل لم تؤمنوا ولكن قولوا أسلمنا ولما يدخل الإيمان في قلوبكم. الله الله سبحان الله سبحان الله سبحان الله، ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله. وإن تطيعوا الله ورسوله لا يلدكم من أعمالكم شيئا إن الله غفور رحيم.
अल्लाह सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह। कारी साहब सुभान अल्लाह माशाअल्लाह माशाअल्लाह। إنما المؤمنون الذين آمنوا بالله ورسوله ثم لم يرتابوا. إنما المؤمنون الذين آمنوا بالله ورسوله ثم لم يرتابوا. الله الله ما شاء الله الله الله. إنما المؤمنون الذين آمنوا بالله ورسوله ثم لم يرتابوا. وجاهدوا بأموالهم وأنفسهم في سبيل الله أولئك هم الصادقون. قل أتعلمون الله بدينكم والله يعلم. الله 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 أكبر الله أكبر الله أكبر. سبحان الله سبحان الله سبحان الله. والله يعلم ما في السماوات وما في الأرض والله بكل شيء عليم. والله بكل شيء عليم. الله سبحان سبحان. إنما المؤمنون الذين آمنوا بالله ورسوله ثم لم يرتابوا. سبحان الله. يا سلام. وجاهدوا بأموالهم وأنفسهم في سبيل الله أولئك هم الصادقون. قل أتعلمون الله
الله الله سبحان الله سبحان الله يا شيخ سبحان الله سبحان الله سبحان الله سبحان الله سبحان الله والله يعلم ما في السماوات وما في الأرض الله ما شاء الله. والله بكل شيء عليم. يمنون عليك أن أسلموا قل لا تمنوا علي إسلامكم بل الله يمن عليكم أن هداكم للإيمان إن كنتم صادقين. الله إن الله يعلم غيب السماوات والأرض والله بصير بما تعملون. سبحان الله. يمنون عليك أن أسلموا قل لا تمنوا علي إسلامكم بل الله يمن عليكم أن هداكم للإيمان إن كنتم صادقين. الله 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 سبحان الله سبحان الله. إن الله يعلم غيب السماوات والأرض الله والله بصير بما تعملون. والله بصير بما تعملون. الله ما شاء الله. إن الله
إن الله يعلم غيب السماوات والأرض والله بصير بما تعملون. يمنون عليك أن أسلموا قل لا تمنوا علي إسلامكم الله بل الله يمن عليكم أن هداكم للإيمان إن كنتم صادقين. سبحان الله. إن الله يعلم غيب السماوات والأرض والله بصير بما تعملون. والله بصير بما تعملون. بسم الله الرحمن الرحيم. قاف والقرآن المجيد. الله سبحان الله سبحان الله الله أكبر الله أكبر الله أكبر. جميل يا شيخ والله الله اكبر عليك يا شيخ جميل ما شاء الله ربنا عليك. يمنون عليك أن أسلموا صلى الله عليه وسلم. قل لا تمنوا علي إسلامكم بل الله يمن عليكم أن هداكم للإيمان بل الله يمن عليكم أن هداكم بل الله يمن عليكم أن هداكم للإيمان إن كنتم صادقين.
إن الله يعلم غيب السماوات والأرض والله بصير بما بل عجبوا أن جاءهم منذر منهم فقال الكافرون هذا شيء الله سبحان الله سبحان الله أإذا متنا وكنا ترابا أإذا متنا وكنا ترابا ذلك رجع بعيد قد علمنا ما تنقص الأرض منهم وعندنا كتاب حفيظ بل كذبوا بالحق لما جاءهم فهم في أمر مريج أفلم ينظروا إلى السماء فوقهم كيف بنيناها كيف
والأرض مددناها وألقينا فيها رواسي وأنبتنا فيها من كل زوج بهيج تبصرة وذكرى لكل عبد منيب. سبحان الله سبحان الله سبحان الله. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والشمس وضحاها والقمر إذا والنهار إذا جلاها والليل إذا يغشاها والليل إذا والشمس وضحاها والقمر إذا تلاها والنهار إذا جلاها والليل إذا يغشاها والسماء والسماء وما بناها. سبحان الله سبحانه وتعالى جل الصانع. والأرض وما طحاها ونفس وما سواها فألهمها فجورها وتقواها والسماء
وقد خاب من دساها كذبت ثمود بطغواها إذ انبعث أشقاها كذبت ثمود بطغواها انبعث أشقاها فقال لهم رسول الله ناقة الله فكذبوا ما عليهم ربهم بذنبهم فسواها فكذبوا